السلام عليكم الاخوان الاخوات، مرحبا بكم عند prof عبدو. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة. الا كنتم مهتمين بالاخبار ديال التعليم في المغرب، سواء كنت تلميذ ولا اب ديال شي تلميذ وتيهموك القرارات والاخبار واي مستجد على القرايه، فما عليك الا انك تشترك معنا في القناة لانه غادي يوصلك اي جديد. فما تبخلوش علينا الاخوان بالاشتراكات ديالكم. وكما شفتوا معايا في العنوان، في هذا الفيديو هذا غتشوفوا معايا الموعد والتاريخ ديال عطله عيد الفطر، حيت كاين واحد الاختلاف ما بين الناس، كاين اللي فاهم كاين اللي ما فاهمش. هادشي علاش هذا الفيديو بغيت نوضح الموعد الرسمي ديال عطله عيد الفطر. فخليو like وشي تعليق ويلا على بركة الله. اذا كما كتشوفوا معايا، هذه اللائحة العطل بالنسبة للابتدائي والاعدادي وحتى الثانوي التاهيلي. غنمشيو للعطله رقم 11 واللي هي ديال عيد الفطر. بالنسبة للتاريخ ديالها من 29 رمضان الى 2 شوال، وعدد الايام ديالها يا اما هذه العطلة غتكون فيها 3 ايام ولا غتكون فيها 4 ايام. نهار 29 رمضان داخل في العطلة ونهار 2 شوال داخل في العطله. دابا اجيو نشوفوا اين نهار غتبدا فيها هذه العطلة هذه، يعني وغنشوفوا يعني التاريخ الميلادي ديالها. غنمشيو يعني اليومية ديال شهر رمضان 1445 وغنمشيو ل 29 رمضان، جا في نهار 3 9 ابريل. يعني الاخوان العطلة غتبدا عندنا نهار 3 9 ابريل، عندنا عطله ما غتكونش القرايه. الى جاب الله كان الاربع هو فاتح يعني شوال، فراه الاخوان غتكون عندنا غير 3 ايام د العطلة واللي هي كالاتي: 3 والاربع والخميس والجمعة غتكون القرايه. وإلا جاب الله رمضان هذا العام كمل 30 يوم وكان الخميس هو العيد، فراه غتكون عندنا العطلة مده 4 ايام اللي هما 3 9 ابريل، الاربع 10 ابريل، الخميس 11 ابريل، والجمعة 12 ابريل، والسبت غتكون القرايه. والله رمضان كان غير 29 يوم، غتكون عندنا 3 ايام د العطلة اللي هما 3 والاربع والخميس. وإلا جاب الله رمضان هذا العام كمل 30 يوم، غتكون عندنا 4 ايام د العطلة واللي هما 3 الاربع الخميس والجمعه، والسبت غتكون القرايه. donc الاخوان هذا هو التاريخ الرسمي ديال عطله عيد الفطر بالمغرب. كنتمناو خير، وان شاء الله في الفيديو القادم غتشوفوا معايا يعني التاريخ ديال عيد الفطر او التوقعات الفلكية امتى، يعني حسب يعني على حسب يعني الحسابات الفلكية امتى متوقع يكون عيد الفطر في المغرب. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، ما تبخلوش علينا دائما الاخوان، like شي تعليق، وتبارك الله عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.